ابراهيم، جيتي من المدرسه؟ شنو قريتو؟ حرف العين. ها؟ حرف العين. قريتو حرف العين. ابراهيم، كلمة للمتتبعين، شوف فيهم، شوف فيهم. شكرا عثمان، شكرا ليك. ابراهيم عاد جا من المدرسه، ها انتم كيف ما كتشاهدوه. دابا غادي يدخل ابراهيم وغادي نديو كوثر. ضحيكه ضحيكه ضحيكه، شي ضحيكه ابراهيم. 7 أنا عاد جيت من المدرسة ودابا ماما تجيك تشوفونا. مازال مريض؟ مازال مريض؟ إيه. شوفي نشوفيك. فين هي شانتك؟ أيوا ورايا. شانتو دايرينها في ديك البليصه. يلا دعموا ابراهيم، دعموا ابراهيم في هذا الفيديو، دعموه. وهانتوما يا خوتي خواتاتي كيف ما كتشاهدوا ابراهيم ها هو جلستو في هذا المكان باش ما يطيحش ليا، درت له هذا الفراش في الارض باش ما يطيحش. ابراهيم حيد سبرديلتك، حيد سبرديلتك باش تروح. الا حيدها بشوية بشوية. ابراهيم عيان جا من المدرسة مسخسخ، ما قديتيش. حاول تحيدها، حاول. مسكين يدياتو فاشلين، ما قدرش تيحيد اللصقه ديال البالغينه ديالو. كوثر، كوثر يلا حيد سبرديلتك، حنا نهضروا مع كوثر. حيد كوثر يا كوثر. السلام عليكم المتابعين، كيف كنتم؟ لاباس؟ كنتم صحيحه؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. شكرا على الدعم والمساندة وزيدوا دعمونا. وكما كتشوفوني دابا اليوم راني ماشية للمدرسة، ودعيو معايا بالنجاح. دعيو معاها بالنجاح يا خوتي خواتاتي. حيتي سبرديلتك ابراهيم ولا مازال؟ وكوثر لبستها العباية هانتوما، حيت الحويجات ولاو كيجيوها ضويقين بزاف ويديها ما كيطلقوش ورجليها ما بقاوش كيطلقوا، ولاو الحوايج كيجيوها ضويقين. دابا لبست هاد الحويجات ان شاء الله حتى نشري لها الحوايج واسعين شي شوية، لان الحوايج ولا كيجيوها ضويقين ما حيت يديها ما كيطلقوش. وري المتتبعين يديك كيفاش ما كيطلقوش. ولات كوثر ما كتسمعش، قلت لك ولي المتتبعين تلقي يدك باش يشوفوهم. المتتبعين كي جاتكم العباية جات معايا ولا لا؟ مرحبا بكم في قناتنا يا المتتبعين الجداد، مرحبا بكم في قناتنا ومرحبا بكم المتتبعين الجداد. ابراهيم يا ابراهيم حيتي سبرديلتك، شوف فينا قول شي كلمة باش نمشيو نديو كوثر. دعاو معاه قالك باش يبرا. شوفوا طالعه عليه السخانه ومسكين مازال ديك المشكل عنده في صدرو. ايوا اللهم لك الحمد. دابا نتوكلوا على الله ونديو كوثر. كيف ما كتشاهدوا خوتي خواتاتي المدرسة مازال بعيدة، مازال المدرسة بعيدة. هانتوما كيف ما كتشاهدوا هذه هي الطريق والمدرسة هي هذيك اللي لهيها، هذيك هي المدرسة. ابراهيم كيبكي عليا حيت خليته بوحديته في الدار، ودابا انا دايا كوثر المدرسة. نتوما كيف ما كتشاهدوا الطبيعة. يلا نتوما معانا. وهانتوما يا خوتي خواتاتي مازال الطريق بعيدة، مازال الطريق بعيدة. جلسنا نروحوا شي شوية عاد نكملوا الطريق. ها كوثر تبارك الله عليها دايرين لها الدريره تبارك الله العباية. وساندوا هاد الوليدات يا خوتي خواتاتي، ساندوهم من اجل العلاج ومن اجل الدراسة باش هما يكون عندهم مستقبل زاهر باذن الله. وهانتوما معنا تنوصلوا للمدرسة ان شاء الله. الله يعطينا القوة ويعطينا الصبر. حيت المسؤولية راها صعيبه، ولكن الحمد لله غادي نتغلبوا عليها بالدعوات ديالكم ان شاء الله اللي كتساندونا بهم. جزاكم الله خير الجزاء. ثم المدرسة هي كوثر وانا جراها. وهانتوما يا خوتي خواتاتي، كوثر وصلناها للمدرسه. كوثر كوثر ما سمعتنيش، ديري هكا، ديري bye bye، حيت ودنيها كتحرقها، عندها فيها واحد المشكل. ايوا الحمد لله. شفتوا شحال ديال الطريق من لهيها وحنا كنجبدوا الطريق هذه كلها، وحنا جينا كنجبدوا فيها برجلينا. ايوا الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. دابا غادي ندخلوا كوثر ان شاء الله، ربي يعطيها النجاح والتيسير والتوفيق، وربي يسر امرها يا ربي. ودعيو معاها بالشفاء، دعيو معاها بالشفاء. هاد الايامات العضلات ديالها تكمشوا ليها بزاف بزاف. اي واللهم لك الحمد والرجاء في الله سبحانه وتعالى، لان ربي هو الشافي هو المعافي، ما علينا الا نطلبوه ونرغبوه وربي يستجيب للدعوات ديالنا يا ربي. كوثر زيدي، عند من تدخلي كوثر؟ عند الفرنسي ولا العربية؟ ادخلوا عند العربية فاطمة زهراء. الكروسه تعكلت. كوثر غد صافية. وهانتوما يا خوتي خواتاتي، دابا كوثر دخلناها للقسم. راه كنت باغية نصورها لكم في القسم، ساعة هي ما بغاتش. راكم تشوفوا ديك اللقطة اللي كانت مدرقه راسها. راكم عارفين الوليدات ما كيرضاوش قدام الدراري، ما كيرضاوش قدام التلاميذ. ايوا ربي يشافيها ويعافيها يا ربي، وشافي المسلمين اجمعين كافة. وانا دابا نصدم شوية بشوية حتى نوصل. غادي نلقى ابراهيم، غادي نلقاه كيبكي حيت باباه ما كاينش في الدار، وانا ديت كوثر للمدرسة. ايوا الحمد لله والرجا في الله. ايوا ربي يشافي مرضانا ومرضى المسلمين اجمعين. دعموا هاد الوليدات الله يجازيكم بالخير، دعموا اطفال من ذوي الاحتياجات الخاصة، كونوا ليهم سند باش تا هما ان شاء الله يتقواو ويطلعوا وطلع ليهم قانتهم. ايوا وخليناكم على خير، خلينا لكم الراحة والتيسير والقبول، وربي يفاجئها عليكم يا المتتبعين. مازال الطريق يا خوتي خواتاتي المتتبعين بعيدة، راه هي الدار لهيها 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 والمدرسة. شوفوا هاد الحواله صورتهم ليكم، كنت جاية في الطريق وانا كنصور. هذيك هي المدرسة يا خوتي خواتاتي المتتبعين، هذيك هي المدرسة. وشوفوا هاد الخضريه هادي ديال الزرع، وهاد الخرفان جالسين كيرعاو. المهم انا طالعه وانا كنصور لكم، هانتوما باقي الطريق شوية بعيدة، ولكن ما عندنا ما نديرو شوية د الرياضة مع كوثر ومع ابراهيم، حتى حاجة ما كتهم. مهم غير يقراو ويوصلوا ان شاء الله ويكونوا في اعلى المراتب. وها حنايا يا المتتبعين الحمد لله على سلامتنا، ها حنا وصلنا، هذه هي الدويره ديالنا، الحمد لله على سلامتنا. تبارك الله هاد الطريق كلها مشينا لها حتى للمدرسة، هذيك هي المدرسة. شفتوا تبارك الله شحال ديال الطريق. ايوا الرجا في الله. شوفوا تبارك الله الطبيعة، شوفوا الفول والاشجار والخضوريه. ودابا نمشيو نلقاو ابراهيم كيبكي دابا. ايوا الله يهديهم. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي كي بقيتو لاباس عليكم؟ كنترجم الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وفي احسن الظروف، ثم وليداتكم وعائلاتكم ومعز عليكم جميعا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كيف ما كتشاهدوا ابراهيم راه جا من المدرسة وتغدى. غدا تبارك الله. ودابا غادي نشربوا الدواء ديالو، وغادي ندير له هاد التنفس لانه مريض ليا بزاف بزاف. الله يشافيه ويعافيه يا ربي. مازال ديك الكحبه ديال الصدر، مازال ديك الضيقه ديال التنفس، والحمد لله على المعطى الله. اللهم لك الحمد، اللهم لك الشكر. مهم بسم الله نشربوا ابراهيم الدواء بعدا، هو الاول نشربوا الدواء. شوف المتتبعين ابراهيم، شوف المتتبعين، شوف قول لهم السلام. السلام، قول لهم السلام يا سلام، السلام يا سلام، السلام. دابا نشربوا الدواء السخانه، وغادي نشربوا ديال الدواء الصدر، عاد واحد الدواء ديال اللي كيكالميلو العضلة ديال الجسم ديالو. بسم الله بالشفاء يا ابراهيم، بالشفاء ان شاء الله. هذاك شربو حتى هو. بسم الله. ابراهيم جيب الفوطه. باقي لك واحد. هذا اللي شريت لكم البارحة طلقته لكم. ايوا دعيو مع ابراهيم يا خوتي خواتاتي بالشفاء، دعيو معاه يا ربي تشافيه وتعافيه وتعطيه كل ما كيترجى. رب العالمين. نص ضيعش الدواء. الشفاء يا ربي تشافيني وتعافيني. غادي نعطيه الدواء دابا، عطيتو غادي نديرو له l'appareil على حساب باش كيتعاون بها شي شوية. الحمد لله والشكر لله على معطى الله. ها؟ اش اجي شوف فيا. لا ودي خصك تروح شي شوية، راك جيتي من المدرسة وجات طالعه له السخانه. ملي جا من المدرسة طالعه له السخانه، وديك المشكل ديال. الحمد لله الحمد لله على كل حال. بسم الله يا ربي تشافي لنا ابراهيم وكوثر وليدة المسلمين، يا ربي تشافي مرضانا ومرضى المسلمين اجمعين كافة يا رب. نشوفوا ها دابا درنا يا خوتي خواتاتي، درنا لابراهيم الماسك ديال التنفس، والحمد لله على معطى الله، الحمد لله والشكر لله على كل حال. وبغيناكم تساندونا وتوقفوا معنا بال partage والتعاليق الزوينة، ودعوا مع هاد الوليدات بالشفاء. دابا ابراهيم غادي نعسو هكا، يلا دير شهيق. ها عاوتاك نغطيك باش ما يجيكش البرد. تعاود ابراهيم يا ابراهيم، الله يشافيك ويعافيك. نتوما كيف ما كتشاهدوا ولدكم ابراهيم، دعيو معاه بالشفاء وبارطاجيو قناته باش تطلع ليه، وشكرا على الدعم ديالكم والمسانده ديالكم. وهانتوما غادي تشوفوا لقطات ملي كان ابراهيم جا من المدرسة وكوثر كانت ماشية للمدرسة. والسلام عليكم، خليت لكم الراحة والتيسير والقبول، والله يفاجئها عليكم.